نستمع إلى الشاعر الكبير الشاعر رضا عبادة. من شايف قلوب الناس ويومك انت من بختك وافعالك ميزان حساس، ولو كان الضمير صاحبك اكيد ناجح ويومك ماس. يلا بقى انت التاني. يلا بقى يا عم رضا، يلا يا عم رضا بقى. تحية للمنصة قيمة وقامة، تحية للحضور جميعا. النص بعنوان ملوش لازمة، يستنى يوم الوفا يجي يدق الباب، نتلم لحظة صفا يبقى الجميع أحباب. والله انطفى حلم الطفولة وشعره شاب، ظهره اتحنى لما تقابلنا في منحنى، مع اننا كنا تعهدنا من زمان نبقى سوا. ملوش لازمة، ملوش لازمة اقول الشعر متزوى، عشان حوق سهم الغدر في جنابي واعتابي بتمنعني في نفسي اغوص. شيطان خلبوص دخل بينا على لسانك نطق قال لي هتاخد كام، اصل الشعر في ايامنا ده جالوس كام وعاوز لو 200 فلوريست لاجل يفوق من التوهان وتخرج كلمه يوم صادقه وتتشعبط في حبل النور. ده كان فاصل ما بين الحق والكتمان، صبح ممسوس فانوس منحوس، وكان بيعلم العفاريت فنون اللعب والتنطيط. طلعت عبيط ومش فاهم اصول اللعبه والتعويذ، انا تلميذ، انا تلميذ وهتعلم من الاول اقول لا. صوت الحق جوايا صبح مخنوق، ونفس السوق بتأمرني أكون سحار أو أفاق أو خوان، وأنا إنسان وكان ممكن في يوم أضعف وجاريها، لكن روحي ترجعني وتوجعني كتير بالضرب. هي الحرب لا تبقي ولا تذر، الحزن أضحى كالمطر، جل النفاق يحوطنا والقلب أضناه السهر. حبة سور متكركبة مغلوبة هي بغلبها على أمرها، يا منتهى العشق الملطخ بالوجع، قلب الجدع أصبح خراب، حتى التراب رافض يضم لجتته، يا غربته من فوق حبال المشنقة، والكلمة في بطن الجدع عاوزة تكمل مهرها، مع إنها عاشت في قلبه سنين كتير، عشرة حرام طلبة الحلال، تستنى يوم تطلع لنور، يكتب أسيمة كمان إمام، يمضي عليها تنشوق. الله يحفظك.